خوتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الفطور على قد الحال، الله يجعل البركة. فطور انا عزيز عليه هذا الفطور بلدي، الزويته بلديه وبرد ديال اتاي، وسارة مسكينه ها هي حدايا، وغادي نفطروا ان شاء الله باش ندي حتى المراة نشوفو من السبيطار يا خوتي، حيت عندنا ال rendez-vous اليوم، نديها ضروري تشوف الطبيب حتى هي ونشوفوا شنو اش عندنا. يا ربي السلامة، يا ربي بشي خبر جينا، يا ربي تبارك وتعالى اللي تفرحنا. بسم الله ساره، بسم الله. زيدي تفطري ساره، زيدي تفطري. يلا زيدي تفطري. بسم الله. نمشيو ان شاء الله ندي سلمى ان شاء الله للسبيطار باش نشوفو دوك المشاكل. وعويشه هاكي يا عويشتك، ما غيبقى فيك الحال. هاك ها بنانه ديالك. كتشوف ساره كتاكل البنانه، قالت لك علاش ساره كتاكل البنان وانا لا؟ اش بعدي عرقتيها في البنان، هاك عرقتيها. انا قولي كمليها هذيك باش نزيدك وحده اخرى. يلاه بدات فيها كتبان ليا مع عرقاتها شبعات، حيت عطيتها فترة مزيان. تتحل فيها ليا في سارة. شنو دارت لك؟ ها؟ شنو دارت لك سارة؟ كملتيها شاويشة، علاش ما كملتي هادي؟ كملتي هادي وبغيتي وحدة أخرى، ها أنت يلا هاكي هاك، شنو بغيتي؟ داكشي الله يهديك، داكشي خايب خايب، داكشي بركة. ها شنو والو، وانا غنخبيهم لك حتى تبغيهم صافي. هادي نقولو خسرتيها، هذا شنو عجبك عويشة؟ الله يهديك، اشنو عجبك داكشي؟ انا اليوم نبقى نقول لك بيكا، نحيد كاع عليك ديك عويشة نسميك ثاني بيكا، نبقى نقول لك بيكا. اللي بغى يقول لك بيكا يقولها لك، اللي ما بغاش بلاش. ياك نرجعو للاسم القديم. يا بسم الله بيكا وبيكا بيكا. الصراحة ما كتسمعش بيكا عويشة، عويشة عندك كتخسري الله يهديك. باقية بنانة هي هي، بركة عليك. دابا خوتي غادي نمشيو. عويشة واخا عرقاتها هكاك ما عطيتها البنان ما بغاتش، غنمشيو ان شاء الله وغندي مرتي نشوفو نحيدو هاد الشك اللي كنبغي كاع ننسى، كنبغي ننسى، ولكن اش غتنسى شي حاجة اللي ما غاديش تنساها. نسبقو هاد المشاكل هادو باش حتى الخاطر ديالي يصفى وما عارفه شنو كاين، نعرفو اشنو كاين تما واش نيت. هاك يا ربي السلامة، نطلب الله السلامة يا ربي. انا ما بغيتش نسمع شي خبر، بغيت نسمع شي خبر اللي غتفرحني، يبقى القلب ديالي بعدا مرتاح. الله الا الدور ونجمو. انا دابا نيت حاليا غادي نمشيو نبقاو نجريو تاني من السبيطار. ديك المرة شي 5 ايام ديال المالك، ها اليوم تاني لا اله الا الله. نمشيو نحيدو الشك، الشك على الحرام. يا ربي بشي خبر اللي تفرح يا ربي تبارك وتعالى. هادشي اللي كنتمنى من الله، ودعيو معنا تا نتوما يا ربي تبارك وتعالى بشي خبر زينة. الله يجيب شي خبر زينة ان شاء الله. الله يعاونك. خوتي جينا بعدا من السبيطار، دخلت المدام، ولكن تماره والله العظيم تماره، طلعوا هباط تكرفسنا، ولكن الحمد لله شكر الله. الصراحة دخلت المدام قلبتها وشافت كلشي، دارت ليها بعدا واحد البرة، ديك البرة كتهبطني بعدا سميتو ديال داك الشيء ديال العظام اللي حتى هي ما كيديهاش النعاس، وداك الشيء راه كيكرفس الانسان الا كتنعسو وتتعذب راه ما كتجيش. تمام بعدا شافتها ودارت معانا ان شاء الله نهار الاربعاء نعاودو نرجعو تاني. ايوا اش غدير؟ القدر ديال الله، ما عندنا غير نعاودو نرجعو نهار الاربعاء ان شاء الله ونشوفو الحل كيفاش واش غتقيد لي هاد الدواء ولا ما عرفت، والله ما عرفت. كان نهار الاربعاء ان شاء الله غنعاودو نرجعو باش نحيدو ليه الشك. كما بعدا قالت لي هذاك الشيء اللي خايفة بحال السرطان وداك الشيء راه ماشي هو داك الشيء اللي خفت، الحمد لله يكون شي مرض خير، حيت هذاك ديك اللي مشات للسبيطار ديال الحومه قالت لها اودي داك الشيء راه يقدر يكون السرطان ولا شي حاجة. هذه بعدا تاكدات لينا بما ماشي شي حاجة خايبة، الحمد لله. يا ربي تشافي الجميع، يا ربي تعفو على الجميع. داك الشيء اللي خفنا سميتو كما بعدا هذه صرحتنا قالت لنا ودي ما تخافوا والو، راه داك الشيء نهار الاربعاء ان شاء الله رجعوا وغادي نرجعوا. ها السارة حتى هي مسكينه غا كنت مسكينه ما عمرني خرجتها، خرج ليها تفوج حتى هي ضربها البروديه. ياك ساره، ساره ساره غادية كتقطع ليا في ال gazon، الله يهديك راه كاين الجرايدي راه غيشوفك الجرايدي غيقول لك راه قطعتي ال gazon، ما تقطعيش ساره حشومه. حتى انا غيجي لينا الجرايدي نصدقو كنخلصو ثاني شي procès هنا داود شي شوية ديال ال gazon قطعاتو ساره. الله يرحمنا يا ربي تبارك وتعالى. الدنيا خاصها غا الماء ولا خاصها غا الشتا، مازال هنا راه كيشرب زعما راه يشربوه ماشي. يا الله ساره دوري شي شوية، ها شوفي لا لعب ثاني وغندي ساره تلعب شي شوية، نديها تلعب شي شوية حتى هي باش تفوج، باش تلقى شي شوية ديال الخاطر ديالها، حيت هادشي اللي ماماها راه حتى هي راه ضروري غتخلع اللي كتسمعها من السبيطار لا هادي لا هادي، حتى هي غتخلع مسكينه. اللهم تفوج شي شوية. سبحان الله العظيم فاش كيجيو المشاكل كيجيو في دقه، كنتعجب للمراة هاد ديال المراة دازت بخير وعلى خير، قلنا لاباس بعدا، بما كيزيد عليا واحد الوالد حتى هو اتصل لي واحد الخوادري حتى هو قال لي راه الوالد مريض، وباش مريض بواحد الحاجة فيه نايضه، فيه واحد الحاجة اللي راهي بحال شي حبه، وباش ما غادية كتكبر. وعندي الوالد من دوك الناس القدام ما يبغي لك نمشي لك للسبيطار، ما يبغي ما عرفت تقول ليه للسبيطار بحال قلتي ليه نوض تموت اولا نوض راه غنكفنوك ولا راه غادي تقول ليه للسبيطار، قول ليه نعس وما تقول ليه للسبيطار، قول ليه زيد تاكل وما تقول ليه للسبيطار، ما كيحملش من السبيطار نهائيا، داير عندهم السبيطار ما عارف بحال اش غنقول لكم، ما عارف الله ما يبغي. قال لي خويا نديك للسبيطار، قال ليه لا وليدي بلا ما تعذب راسك، ما عرفت والله. ونايضه فيه ديك التويشيه راه اش غنقول لكم، راه قد الكاس قد سميتو ديال الكاس، كانت تويشيه صغيرة حبوبه صغيرة، وغادي داك الشيء كيكبر ليه فوق تحت ودنيه، وكحله كحلة كحلة بحال الفخر، حبه ديال الزيتونه كحلانيت، وما عرفت شنو داك الشيء. ما ورجع في سيدي ربي حتى ما عندي حتى بزايد باش هي نضرب البلاد وتمشي تخلي المشاكل هنا وتمشي تشوف المشاكل الاخرين. والله العظيم تجمعوا عليا بحال الدار كيتخوى البوطه، كيخص الدقيق، كيخص ملي كيجيو في خطره. طلبوا الله يدير شي تاويل داكشي ما عطا ومصيبه راه نايضه فيه، وغادي داكشي كيكبر فيه كيكبر كيكبر وما بغى حتى يعيق، غيمشي غير للسبيطار. وعرفتوا البادية كيفاش دايرة، حتى السبيطار كاين في الصويره، حنا كاينين في العروبية، الا بغى يجي كاينه فعلا الطواله، ولكن هو راه كلشي زعما راه ما قال ليه الخوادري يلاه كلشي غنجيب لك l'ambulance تعال وتجيب والو. قال ليه وليدي بلا ما تعذب راسك. فاش كنتصل ليه انا ما كيجاوبنيش، ما عرفت واش خايف يخلعني ولا هو داير هكاك. سبحان الله العظيم، واخا كنبقاو فيه ما كيبغيش زعما تبرزطو ولا زعما راه يدير لينا المشاكل، يقول لك راه نتوما عندكم مشكل نزيد عليكم المشاكل ديالي انا. الله يسمح لينا من الوالدين يا ربي تبارك وتعالى. وعندي هذاك الوالد بوحدو، اما الوالدة الله يرحمها ويوسع عليها يا ربي، والله يرحم على جميع امه المحمد. الوالدة الله يرحمها باقي عندي هذاك الوالد، ما عندي حتى ذاك المجهود غنطلع عليه، ولكن رجا في الله. كاين خويا في البلاد زعما مهني وكل شيء غايديه من السبيطار وكل شيء، ولكن حتى هو عنده راسو قاصح، بنادم كبير في العمر ماشي بنادم صغير، كبير في العمر وما كيحملش من السبيطار. اعدى حاجة تقول ليه يلاه من السبيطار، اعدى حاجة. كنتمنى من الله تبارك وتعالى يشافي الجميع يا ربي تبارك وتعالى، تعفو على الجميع، والدعوات ديالكم تا نتوما خوتي يا ربي لما دعيو معاه الله يشافيه، الله يعفو عليه بلا من السبيطار بلا طبيب يا ربي تبارك وتعالى. وخصوصا هو ما يحمل كاع على السبيطار، لا ما يحملش من السبيطار. تخيلوا معايا اسبرو هو الاخر ما يشربوش اسبرو، يضرو راسو يقول لك هو دير لي غير شي بصله ولا شي مطيشه راسي، وما يشربش ليك الدواء ديال هذاك الشيء ديال ال pharmacien، ما عرف علاش. اسبرو هو الاخر يضرو راسو دير ليه اسبرو ما يشربوش، ولكن الله يعفو عليه بلا اسبرو بلا طبيب يا ربي تعفو عليه يا ربي تبارك وتعالى. اما داك الشيء اللي كيبان لي انا في داك الشيء ديالو خطير، حيت علاش راه نايض ليه داك الشيء تحت ودني، وكانت حبه صغيرة وكحله كحلة، راه خلعني انا فاش داك الشيء راه خلعني. ودعوا معاه الله يشافيه يا ربي تبارك وتعالى ويعفو على الجميع يا ربي. راه الدعوة ديال 40 خلق راه يقدر الله تبارك وتعالى يستجيب، حيت الله كلشي ديال الله، ربي كيستجب الدعوات يا ربي تبارك وتعالى. تستجب هاد الدعاء وتشافيه يا ربي، وتشافي جميع الامراض يا ربي.